عسلامة، مرحبا بكم في ضحكة رمضان. معايا أنا سلعوفة. ومعايا انا مخفوفه. يا سلعوفة وخيتي، رمضان باش يوفى والعيد باش يجي والعباد لا تبدلوا ولا استانسوا بيه. والله قلت الحق في كلمة، وكجارتنا منوبية وكجارتنا منوبية ورجلها محسن، نهار الكل هما يتعاركوا والصيح ضارب مسد في الحومة والماعون قربع قربع على راس بعضهم. نهار كل، والله كيف ما قلت خيتي، نهار كل هما يتعاركوا، لا قالوا رمضان والعواشر، لا قالوا العباد الجيران على العينين نلموا رواحنا، لا قالوا شيء. نهار كل عاملين فرجة، العباد جاية تتفرج تضحك عليهم، لا لموا رواحهم لا عملوا شيء. نهار كل عاملين كل حلقة جديدة. وانت كانت تشوف يا مخفوفة وخيتي، ولاد الحومة كل يوم عاملين لهم فرجة وحلقة جديدة يستناو فيها. ايه، واللي كان اعظم منهم كان خضار، وكل خضار صالح لا قال رمضان والعواشر والغش الغش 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 الغش. مشيت كنهاريكا باش نشري كيلو تفاح، شهيتو بنتي باش نعمل لها ضرب سلاطه بيه هكا ولا باش نزين بيه الطاوله. قلت له: يا عم صالح، قداش كيلو تفاح؟ يعمل لي: التفاح تفاح كيلو ب6000. انا خذيت كعبة التفاح هكا باش نقلبها، نلقاها هكا الدودة طالعة وتشطح وش عليها في عرس. وغيتي وغيتي، انا المرة اللي فاتت مشيت باش ناخذ كيلو بنان، قلت له: يا عم صالح، بقدر كيلو بنان؟ البنان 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 ب10,000. قلت له: لا يا عم صالح، ب10,000. قال لي: يا كهو الدنيا غليت. نقلب فك البنانة كلها منمشة هبطة زبدة، في بالي باش نعمل بها طرف سلطة لبنتي، روحت بلاش. والله قلت الحق، واللي طيح عليهم في الحومة كجارنا قول عاملها بالعاني، قيل القايلة وسايبنا ككلبه هاب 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 هاب، لا يرقد ولا يخلي شكون يرقد. لا يدوم حاله خيتي، هاو رمضان قريب يوفى والعيد يجي، وك حليمة ترجع على عادتها عادتها القديمة، وما يدوم حال، رمضان هاو قريب يوفى والعيد يجي وترجع حليمة لعادتها القديمة. وهكا وصلنا لآخر حلقتنا مع سلعوفة ومخفوفة. ان شاء الله يكون يعجبكم البرنامج وتابعونا في الحلقات الجاية، وان شاء الله رمضان يتعادلكم بالصحة والعافية. صيامكم مقبول.